السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنتعلم ازاي نعمل تكست افكت بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا ده. ممكن تكتب اسمك، ممكن تكتب اسم اي حد، او ممكن نستخدمه مثلا في اي شعار. تمام، بحيث ان هو يبقى بالشكل البارز ده زي ما احنا شايفين. تمام، يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنا هندخل على الموقع المشهور طبعا اللي كل المصممين بيستخدموه، وهو فريبيك. وهنكتب في السيرش هنا text effect أو text effects. هيظهر لي كل التكست بالأشكال اللي قدامنا دي. هيظهر لك طبعا أشكال كتير مختلفة، تقدر تستخدم اللي انت حبه أو اللي انت شايفه مناسب للشعار بتاعك أو للاسم. أنا مثلا اخترت ده. هنبتدي نعمله داونلود عندنا على الجهاز بصيغة PSD طبعا. ده نقدر نفتحه على الفوتوشوب. بعد ما نزلنا الفايل ده عندنا هنبتدي نعمله extract، يعني استخراج عندي على الجهاز، بحيث ان انا اقدر افتح الملف بتاعي اللي انا هستخدمه. بعد ما عملنا له استخراج بيطلع عندنا الفولدر اللي احنا شايفينه قدامنا ده، فيه صورة للمنتج وفيه الفايل الاساسي بتاعي اللي انا هستخدمه. هنفتحه على الفوتوشوب، هيبقى معانا بالشكل ده. طيب هنا هو مديك طبقتين مقفولين عليهم قفل، وفي طبقة مفتوحة. هنبتدي نفتح السهم اللي جنب الطبقة المفتوحة. هنلاقيه كاتب لنا هنا ان احنا ده مكان الاسم اللي انا المفروض اغيره. تمام، فانا هدخل هنا. في اوقات من الناس مننا هيلاقي علامة صفرة هنا جنب الاسم، فده معناه ان الخط اللي هما مستخدمينه في التصميم ده مش موجود عندك. فمفيش مشكلة خالص. لما نيجي ندوس عليه بأداة التكست بتاعتنا هيديك ان انت ممكن تعمل ريبليس لأقرب خط على الجهاز شكله شبه الخط اللي في التصميم. فتمام، احنا عملناه. وانا عملت بولد للخط بحيث ان انا اعمله سمك شوية، ما يبقاش رفيع زي ما احنا شفنا في الاول. بعد ما غيرنا الخط، بعد ما غيرت الاسم، هعمل كنترول اس بحيث ان انا اسيب الاسم في التصميم الرئيسي بتاعي اللي هو ده. طبعا الاسم اهو ظهر عندي بعد ما كتبناه هناك وسيفنا. وكمان نقدر من هنا نغير الخلفية. هو اداني الايرور ده عشان القفل جنب الطبقة مقفول، طبعا انا ما كنتش فتحته. هنا إذا رحنا على الطبقة الأخيرة وابتدينا دوسنا عليها تو كليك وابتدينا نغير اللون، هيتغير معانا زي ما انتوا شايفين. طبعا إذا حابين تغيروا اللون للون تاني مناسب بالنسبة لكم مفيش أي مشكلة، ممكن نسيبه زي ما هو لأن هو أنسب لون بالنسبة لي، اللون اللي كان موجود في الخلفية. تمام، هنقفل الطبقة بتاعتنا. بالنسبة لطبقة التكست دي بتبقى الكتابات اللي موجودة حوالين التصميم الرئيسي. أنا لو خفيت العين من عليها كده هيبتدي يديني التصميم لوحده بدون أي إضافات حواليه. طيب ولنفرض إن أنا عايزة أستخدم كتابة من الكتابات دي، هبتدي أفتح القفل وأدخل جوه الطبقة وأخفي الطبقات اللي أنا مش محتاجاها، وهسيب طبقة واحدة بس اللي أنا ممكن أغير عليها الاسم أو الكلمة اللي موجودة عندي. زي مثلا أنا هكتب جرافيك ديزاينر. تمام كده. طبعا إذا أنت مش حابب كمان إنك تكتب أي كلمة تاني جنب الاسم أو الشعار بتاعك، تقدر تعمل إخفاء زي ما عملنا في الأول وتستخدم الشعار لوحده. وبكده يكون خلصنا الفيديو بتاعنا. وإذا في أي استفسارات تقدروا تسيبها لي في الكومنتات، وأشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.